يا كاشف الهم ويا مزيل الغم، يا رحمن يا رحيم، يا عفو يا كريم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أعوذ بعزتك وجلالك من شتات الأمر، ومن مس الضر، ومن ضيق الصدر، ومن عذاب القبر، ومن حلول الفقر، ومن تقلب الدهر، ومن العسر بعد اليسر، ومن العقوق بعد البر. وامنن علي يا إلهي بدوام العافية والستر. إلهي يا منقذ الغرقى ويا منجي الهلكى ويا شاهد كل نجوى، يا سامع كل شكوى، يا كاشف الضر والبلوى.